ده انا خصمت الشارع اللي نسيت. انجل تعي لهون، انجل تعي. هيك بدها تروح على البيت. Hi guys، اليوم طالعين ناكل برا. اليوم رح يكون يوم مميز برمضان. Yes. هي اول يوم نطلع، هاي قررنا أول نطلع مرة ناكل لما بالمول. بيجينا شهر رمضان بنطلع بنفطر برا. طبعا جوجو منقاي ال style لحالها، لحالي، مع انه انا ما كان عاجبني الشنطة، بس هي حطتها غصب. طب يعني ليك كله ملون، اخضر في اخضر، ازرق في ازرق، كله في كله. طيب okay. وحاطه كانت امبارح مكياج، فعيونها مبينة مكحله مكحلة. شوي، تقاتلنا شوي. هلا. قلت لها تروحهم بس ما عم يروحوا على الاخر. ما عم بيروحوا. ايه هلا ضليت عم حفهم حفهم ما عم بيروحوا. شو رح تعملي بالمول كمان غير انك تاكلي؟ نتمشى ونلعب. ورح نكفي باقي الاغراض، لسه في عنا كم غرض للعيد بدنا نجيبهم. Yes. وبدها تشرب طبعا مشروبها المفضل اكيد. بابا. نبدا الفيديو، لا تنسوا like و share و subscribe وتفعلوا الجرس. يلا، يلا خليكن خلونا معنا. نبلش، خليكم معنا. تفضلي. وهاي مخدتها كمان، حاطه مخدة على طول بالسيارة. اذا كان المشوار طويل فورا نحط إيه راسي بس هلا وننام. ما انه طويل. يلا حطي هلا على هون جنب. بالشارع. يلا bye. Bye. هلا وصلنا على المول. فرجيني جوجو، فرجيني حالك على الضوء. قمر قمر. يعني شو بدك تقول قمر؟ باقي اقل من ساعة للأذان، فرطنا طبعا. قد اقل من ساعة. طبعا جوجو أنا حابة تاكل من عند البيك صح؟ اكثر محل بحبه. هذا اكثر مول بتحبه كمان جوجو. ايوه اكثر مول بحبه واكثر. انتوا بتعرفوا ليه؟ لانه فيه مطاعم خيال وفيه بوبا. يلا خلينا نفوت هلا نشوف شو بدنا ناكل. يلا هلا بدنا ينتزعوا شعراتنا. ايوه 1 2. ما انتزعوا لانك ضابطيهم. جوجو علي صوتك، شو عم تقولي؟ شو عم تقولي؟ عم غني. شو عم تغني؟ ده انا خصمت الشارع اللي مشينا فيها. جوجو شو صار لك؟ قومي قومي، عم تستنى الاكل، خلص فرطت. تعبت، بدي اكل. يلا ضل شوي، ربع ساعة. ربع ساعة يلا. ربع ساعة يعني كم ساعة؟ شلونكم ساعة؟ طبعا أذن ولسه ما اجى الاكل. انا قاعدة عم طبل وارقص وما بعرف شو مشان انسى. يلا ها اجى بابا، اجى اجى اجى. خليكي خليكي. يسعد الله. اللي عندك كله لا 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 لا. هلا اجى الاكل اخيرا. طبعا جوجو ما عاد تشوف قدامها هلا. طب معلش بس قلي لنا hi bye، بدي اكل. طبعا على طول حرداني. هلا نحن بدنا نروح نتحلى بعد الاكل، وهي بدها تنزل فورا تجيب بوبا. طيب ماشي يلا نحن بناكل شوكولا وانت لا تاكلي. ايه انا ما راح اكل ولا نقطة شوكولا، ما عاد بدي. ايه okay okay. وحتى هن على فكرة رح صور لهم. ايه بتصوري لهم كل شيء، ما بتوقفي الموبايل. ها انا راح اشرب بوبا وما راح اكل ولا نقطة معاكم. ايه هلا اتفقنا. بخلصهم اياهم وما باكل بوبا. ماشي. وين ما هون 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 هون. لا هاي وسخة هاي. هون جوا. هون هون. زعلانة هلا لأنه هي ما بدها شوكولا، نحن رح ناكل وهي لا، صح؟ تماما تذكروا. اجت الشوكولا بس طبعا لجوجو ما في إلها، هاي لإلنا. انت ما رح تاكلي صح؟ انت لا انت انت قلت ما انت بدي. ما في اكل. يا حرام يا جوجو ما إلها. يا حرام يا مامي، يا حرام، احنا عنا اكل وانت ما عندكم. نا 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 نا. يامي. ايه اللي ما كان بدها، نحن ما عنا لسه شوكي ناكل، هي بلشت تاكل بايدها. انت ما الك، ما الك، هي النا. لإلك. Thank you. أكثر وحدة فيها شوكولا. صحتين، يلا سامحناك. بدكم تجيبوا له بابا. هاي اجت الثاني. خلصنا. صرنا ساعة عم نقول على اساس ما بدك، هي خلصت لنا اياها. شو رأيك؟ ما عاد ترد طبعا. هلا خلصنا التحلية. هلا بدنا نجيب بابا. لا ما هلا. هلا هلا شوي ثاني. هلا بدنا لا مو شوي ثاني. شوي ثاني. مو شوي ثاني. شوي ثاني. خلص ماما. خلص ماما. شو خلص ماما؟ هلا جوجو هون بلشت فرحتها لانه رح نوصل على محل البوبا. المهم تنفذ كل شيء هي بدها اياه. عم غني وعم برقص. هاي اجت جوجو جابت البوبا. يا سلام، عطوكي هاي. هلا هلا شو؟ هلا بتطلعي تقعدي فوق. لا شوفي تروقي شوفي في عندي وتشربي. طريقة. يلا اعطينا الاغراض. لازم نشيل الأغراض. يلا واقفة لساعدك، لحظة. هاي الشغلات اللي بتعملها جوجو إجبارية، لازم كل ما اجت على المول خصيصا على هذا المول بعد ما تتعب تقعد بالسلة وتشرب بوبا. وبجيب بوبا. يلا تفضلي. خلصت الطقوس تبعي؟ عملتيهم كلهم؟ لا. شو لسه بدي لسه؟ اجيب شوي، لسه بدي اجيب الخفافة تبعت العيد. هلا هيك. يلا. 1 2. Wow. هلا لحظة الحقيقة. استمتعي ملكتين. صارت ثقيلة العرباية ما عاد تنجر. هلا اجينا نشوف لنا جوجو بالجينا على الفستان الثاني. عجبتها هاي البيضة، حلوة صح جوجو؟ واسعة وأنيقة. مبدأنا. ترى نحن ما بدنا نجرب نرقص فيها. يلا تعال. طيب ده أنا خصمت الشوارع اللي مشينا فيها عشان يهدى. يلا يلا جوجو تعالي نشوف نلبس البوت. يلا خلص اعتمدنا عليها صح؟ ليش؟ يلا. وهون جوجو أخذت قرار بأنه هي تلعب بالنوافير يلي برا بالمول، وما رح أخبركم شو صار. كفوا الفيديو لحتى تشوفوا شو صار بجوجو. عم تسألني فوت على أساس لهلأ ما فاتت. عم تقلد المي هلا. أحلى يوم بحياتي عم تقلي. هلا شوفوا لي النقزة. أول ما طلعوا. هلا اخذوا دور الهبل ما بعرف ليش. عم تقف على المي. طبعا صارت تشر فعليا، يعني عكست الدنيا. هلا شلون بدي احطك بالسيارة أنا؟ شلون بدك تطلعي بالسيارة؟ هيك؟ عن جد فتفتت، والله فتفتت. هاي؟ فتفتت. شو فتفتت؟ فتفتت. شو يعني؟ على انه دبت دبت انه شو فتفتت دبت؟ لا مثلا مو بنقول مثلا تراب وفتفت؟ ها؟ هيك فتفوتات. انا كمان انا عم شر، عم شر بيقولوا، عم شرك. لا. بدنا نروح جوجو. لا لا يا اما بتروح انت عندي وبلعب، بتخليني العب على كيفي، يا اما ما بعرف شو بدي اعمل، بدي العب. والحل شو بدي اعمل معه؟ يعني كل الاحوال انا. طبعا غصب طلعتها مشان نروح. انجل تعي لهون، انجل تعي، خلص يا انجل طلعتها غصب. صارت على قد ما فعليا ناويين ما شالت لي الرباطه اللي كنت حاططها هون. فعليا هي عم تشير ثيابها. يا اخي لك لفوق انت مامي. ولا والله والله لفوق لهون، شعري ما لهون لهون المي. ومستغربة على اساس sorry مو هي اللي sorry هيك ماما عاملة. sorry. احلى يوم بحياتي اليوم الحلو ده. وايه لك شو هذا المسبح الصوت؟ الحلو ده؟ كان لازم اقول ايه الحمام الحلو ده. ايه اذا كيف كان نهارك اليوم؟ حبيتي؟ خيال، عن جد خيالي، اخرته خيال. بس اخرته؟ لا مو اخرته بس، يعني لما اشترينا الكندرة والبوبا وهيك، يعني كله خيالي خيالي. يعني كله كان خيالي. هلا خلصنا نهارنا، هيك رايحين على البيت. بضغط على على الجلابية عم ببرد. عم تبردي؟ لا وحتى طبعا بدك تبردي. سرعانيتي صار يزقزق البوط كثر المي. صافي مجدد لك ورد له قلب له يا الله المطربة تبعتنا. وحيرد بش بديت صافي مشدد لك ورد له قلب له بوسة وحيرد بش بديت كله بكم وحتجقمي بكم من كوكب وزوطة العيون. يعني احلى شحور في حياتي. شحور، احلى شحور حياتي انه هي بدها تشلح موطة وجراباتها وبتعالي لهون مشان شلحك. هيك بدها تروح على البيت. هيك بيكون خلص اليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوا حمامنا لليوم. هيك خلص حمامنا لليوم. ان شاء الله تكونوا حبيتوا. bye.